Bonjour. D'abord, غادي نهضروا على loi hyper géométrique. D'accord. هاد loi hyper géométrique ضروري مهم اساسي بزاف وتيتحط بزاف. D'accord. loi hyper géométrique كيف ما هضرنا على لي كونديسيون باش كيفاش نعرفوا loi دو بيرنولي et loi بينوميال. دابا غادي نقول لكم كيفاش نعرفوا loi hyper géométrique. D'accord. بالنسبة لوا hyper géométrique ها هما لي كونديسيون ديالو. إلا لقينا في المعطيات بأن عندنا تيراج سون غوميز و إكس بحال قبيلة ديك ميتر سور لوميير نومبر دو سوكسي. يعني هنا عندك لا بلوبار دي étudiants se questionnent pourquoi ديك X هذيك هي تعطيك بها لو نومبر دو سوكسي. ها لو سوكسي اللي بغيت انا بغيت هاد البورسونتاج دو سوكسي يكون عندي بي هو هذا وماشي هو الاخر وهكاك باش يكون عندنا التمرين صحيح. ليكسبرسيون لوا هيبر جيومتريك هي هادي. وبورتون دابا غادي نمشي لكم واحد الامتحان. داكوغ. هنا في لوا هيبر جيومتريك جايد عليه واحد الحاجه. في ليكزارسيس شنو تلقاو؟ بالنسبه ليكزارسيس عندك ليكزارسيس شنو تلقاو؟ بالنسبه ليكزارسيس شنو تلقاو فيه؟ سي تري ايفيدون. هادشي اللي تندير ليكزارسيس يعطيك واحد الان كبيره وتعطيك ان صغيره وتعطيك البورسونتاج هكا تعرف بان تو سامبلومون عندك لوا هيبر جيومتريك. كيفاش تيقي يقول لك مثلا dans une classe il y a 50 étudiants صافي 50 étudiants هنا عندنا هي ان كبيره. داكوغ. ولا غادي نمشي مثلا هنا غادي نزيدكم واحد الحاجه dans une classe il y a 50 étudiants 5% des étudiants ayant bac sciences. D'accord. نعاود dans une classe il y a 50 étudiants نتوما غير تبعوا معايا dans une classe il y a 50 étudiants في هاد لا classe il y a 5% des étudiants ayant un bac sciences x le nombre d'étudiants ayant bac sciences on prélève avec remise 5 étudiants. Du coup, إن 50 étudiants هي ان كبيرة و ان صغيرة كيف ما درنا في اللوا بينوميال اللي ماشي في الفيديو خصو يرجع يشوفو. كيف ما درنا في اللوا بينوميال الان صغيرة هي 7 وبالنسبة للبورسونتاج بي هي 5%. داكوغ. هنا غادي نعطيها لكم ما كاين مشكل غادي نزيد نكتبها باش تبان لكم شنو هي ان وشنو هي ان وشنو هي بي حيت موراها غادي نديرو واحد ليكزيرسيس واحد اخر. dans une classe euh, il, dans une classe il y a 50 étudiants. D'accord. Il y a 50 étudiants. 5% des étudiants ayant bac sciences. D'accord. Soit X ولا مثلا باش نكملو المعطيات on prélève avec remise 7 étudiants. صافي هادو هما المعطيات. لو نومبر دو سوكسي شنو باغي في السوكسي؟ لو نومبر هو دائما تعطيكم اللي جاي في المعطيات هو دائما تيكون سوكسي. لو نومبر ديتوديون وغادي تنظن الاساسيات كاملين ماشي غير هو ايون
باكسيونس. غير واحد لا غومارك بان هادشي هذا ماشي معني فقط لسيكسيون او و اف، بكثر ما معني لتو لي سيكسيون كاملين. علاش؟ حيت هادو هما لي لوا اللي كاينين في لا بروبابيليتي. في شاك سيكسيون كاين تخدموا باللوا بينوميال ايبر جيومتريك. هادشي هاد لي لوا هادو هما اللي تلقاوهم. داكوغ، هادو خص كلشي يكون فاهمهم. يعني ماشي واحد لا سيكسيون بوحدها، ولكن dès que je suis dans la section هذه alors je mets la lumière sur pour les élèves pour les étudiants اللي خدامين في هذا كي زعما في هاد la section هذه seulement pour mettre la lumière وصافي. إذا هنا dans une classe il y a 50 étudiants كيف ما قلنا 50 étudiants هو n. شوف دائما غادي نشوفوا غادي نشوفوا الان صغيره وغادي نشوفوا واحد الان كبيره وغادي نشوفوا واحد البورسونتاج. كما تنشوفوا بان هنا البورسونتاج حتى هو عندنا هو البي، ها هو، وهذا البي هذا هو السكسي دائما. ايون باك سيونس اون بريليف افيك غوميس 7 ايتيديون. هنا عندنا واحد عاوتاني لي 7 ايتيديون اللي هو ان صغيره. داكوغ، الوغ هنا شنو غادي نقولوا له؟ ولا هنا تنقول لك عاوتاني اون بريليف pardon, on prélève sans remise. Sans remise. Alors, هنا باش غادي نكتبوا له، باش غادي نبينوا له، نجي غيقول لك هنا كيل لي لا لوا غادي تقولوا بان، ولا تيجي تيقول لك عطيني لوا دو اكس، غادي تقولوا بان هنا بما ان هنا عندنا واحد لو نومبر، غادي بما ان عندنا واحد تيراج on prélève sans remise, tirage sans remise, d'accord. X, toujours, واحد le succès, واحد l'échec. Si l'étudiant les étudiants ont un bac sciences, le P هو 5%, le succès P 5%, ou sinon 95%. Alors, loi ديال hypergéométrique هو تنزولو هكا n هي 50 و n صغيرة هي 5% و P pardon n هي 7 n هي 7 كيف ما درنا في داك التمرين الاخر، و P هي 5%. داكوغ، و P هي 5% كيف ما تتشوفوا معانا. صافي، حنا هنا بينا له بان اين لوا عندنا. ثاني حاجه كيما تنديرو ديما هي دومين دو ديفينيسيون. دومين دو ديفينيسيون ما نديروش دابا، ولكن غادي ندير حاجه واحده اخرى اللي غادي ندير ليكسبرسيون ديال هاد لوا hyper géométrique. D'accord. Alors ici l'expression إلا مشينا ودرنا هنا واحد تيقول لك دائما l'expression، ولا تيقول لك الفونكسيون دو probabilité de probabilité. تيجي لنا تيقول لك la fonction de probabilité. D'accord. اللي هي n جوج n واحد. انا غادي نوريكم شنو هو n جوج وشنو هو n واحد وكيفاش تلقاو هادو. واحد التمرين غادي نديرو موراها l'expérience ou le variance. D'accord. L'expérience هي E les X. D'accord. هي N P. Le variance N P Q. N moins N على N moins 1. ou l'écart type هو
لي إكس. أوكي، كيفاش نعرفو بالنسبة للفاريونس؟ ال N هي 50، N صغيرة هي 7، و N هي 50، هنا هي. أوكي، هنا بالنسبة للإكسبرسيون شنو هي N1 وشنو هي N2 وكيفاش تلقاو ال N1 وكيفاش تلقاو ال N2. داكوغ، هنا هادي خاصكم تعرفو ال N1. N1 ها القاعدة كيفاش تلقاوها، هي N P succès، و N2 هي N moins N. داكوغ، تو سامبلومون هذه هي الهضره. هادشي هذا هو كيفاش، هذا هو الريزومي ديال هاد لوا اللي هو ايبر جيومتريك. هنا عرفنا كيفاش نخدمو بالتيراج، وريتكم كيفاش نلقاو التمرين، كيفاش نعرفو عليه بانه ايبر جيومتريك. و بعد ما لقينا ايبر جيومتريك هذه هي ليكسبرسيون ديالو. Ou l'expérience, ou l'écart type, ou le variance, c'est pas quelque chose qui est difficile. Juste, ce qu'on تحفظوا les expressions صافي. Du coup, غادي نمشيو غادي نديرو واحد التمرين ديال هاد لا لوا هادي. نجيو غادي نحطو هاد التمرين حدانا. اجي في ايبر جيومتريك مديرش هو السنة الثانية. Alors, ici, on va parler d'un examen toujours de Ben Hamida. C'est de probabilité de l'année 2016-2017. Ici, on a pour l'exercice 2. L'exercice 2, on a l'exercice. D'accord? Alors, l'exercice. Ok. D'ici, non. Pour décider d'acheter un lot de 50 ordinateurs portables d'une fabrication qui contient 6% d'ordinateurs défectueux, un acheteur procède à l'examen de 5 ordinateurs choisis au hasard et sans remise parmi les 50. Il accepte le lot si il y a au plus un ordinateur défectueux parmi les 5, sinon il ne l'accepte pas, soit la variable aléatoire x, le nombre des ordinateurs défectueux parmi les 5. Première question, donner la loi pour des probabilités de x, son expérience et sa variance. Exprimer en fonction de x l'événement A si l'acheteur accepte le lot et calculer sa probabilité. En le justifiant, donner une loi approximative de x et calculer par cette loi la probabilité de A. La probabilité de A. Alors, ici, كيفاش غادي كيف قلنا كيف ما وريتكم في داك ليكزامبل كي تري سامبل، وهداك هو لا باز باش تعرفوا واش حنا في لا لوا hyper géométrique ولا لا. مشينا للexercice جوج. Pour décider, alors هنا شنو تيقول لك pour décider d'acheter un lot de 50 ordinateurs. Alors ici هنا 50 ordinateurs portables d'une fabrication qui contient 6% d'ordinateurs défectueux. Un acheteur procède de l'examen de 5 ordinateurs choisis au hasard et sans remise. Alors au hasard,
au hasard et sans remise, un lot de 50 ordinateurs qui contient 6%. alors هادو كاملين شنو هما؟ هادو كاملين تبين لنا بأننا la loi hyper géométrique. هنا le nombre des ordinateurs défectueux parmi les 5 ordinateurs. D'accord? Alors هنا شنو؟ Une fabrication qui contient 6% d'ordinateurs défectueux. Alors هنا كيفما قلنا بأن هذا هو le nombre du succès. X هو le nombre du succès. غادي ندوزو الكوريجي. Exercice de 2016-2017. D'accord? Ici, on a un tirage sans remise. هي هنا sans remise. إذا هنا نعاودو التمرين. Pour décider d'acheter un lot, إذا هنا شي واحد بغا يشري 50 ordinateurs portables. صافي. هاد 50 ordinateurs فيهم 6% d'ordinateurs اللي ما خدامينش اللي فيهم شي عطا. صافي. وهاد الاشطور غادي يقبض هاد 50 اورديناتور غادي اكزاميني يعني غادي يفحص 5 ديال لي زورديناتور شوازي او hasard et sans remise. داكوغ افا hasard et sans remise. صافي. parmi هاد لي 50 غادي اكسبتي هاد les 50 ordinateurs, la condition, si il y a au plus un ordinateur défectueux par les 5. إلا كان كتر من واحد غادي يقبضو. إذا هنا غادي يقبل على الأكثر إلا كان واحد ما خدامش مع هاد الخمسة، ولكن إلا كان كتر ما غاديش يقبلهم. هنا عندنا واحد اللو